élèves, aujourd'hui on verra la deuxième partie de reproduction chez les plantes. La dernière vidéo, on a vu la première partie liée les organes reproducteurs et les gamètes chez les plantes. Aussi, la première partie, je fais les organes reproducteurs et les gamètes chez une plante à fleurs. Je fais les organes reproducteurs et les gamètes chez une plante sans fleurs. La deuxième partie, la fécondation chez les plantes, la fécondation de l'IRSAB. Je fais la fécondation chez les plantes à fleurs, je fais la pollinisation le transport des grains de pollen vers le stigmate. Je fais la germination des grains de pollen qui est de type pollinique. Maintenant, je fais la fécondation chez les plantes sans fleurs. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va faire la vidéo. La troisième partie, il y a le cycle de développement chez les plantes. La première partie, on se forme chez les plantes à fleurs. Donc, chez les plantes à fleurs, on se forme, Inch'Allah, un petit pois. Il y a le petit البهنة كيف كتشوفوا في الوثيقة غادي نبداو من الفلور دونك في الفلور كتكون من deux organes. عندنا les organes reproducteurs mâles و femelles. donc هنا عندنا ستيغمات وهنا عندنا لي طامين. دونك هذا لي طامين كامل وهذا ستيغمات وهذه هي البيستال. دونك هنا كيطرالنا لا بولينيزاسيون هي لو ترونسبور ديال لي غران دو بولن. ملي كيطرالنا البولينيزاسيون من بعدها كيطرالنا لا جيرميناسيون كيعطينا تيب بولينيك. هذا لو تيب بولينيك كيمشي vers l'ovule. Après كيطرالنا la fécondation. La fécondation هي les gamètes mâles مع les gamètes femelles, l'union du gamète mâle et du gamète femelle كيعطيونا واحد l'œuf. هاد l'œuf اللي كتكون à l'intérieur du sac embryonnaire اللي هو qui se transforme لواحد l'embryon à l'intérieur des grains. من بعد كطرالنا لا جيرميناسيون ديال هاد لا غرين ملي كيتوفر لها لي كونديسيون فافورابل ملي كيكونوا كتقدر تنبت. كتعطينا كيكون فيها واحد التيجيل وواحد الغاديسيل اللي هو واحد الساق جدير كطرالنا تما داك لا جيرميناسيون. هاد لا جيرميناسيون كتكبر كتولي واحد لا جون بلونت. هاد الجون بلونت كتولي ادولت. من بعد كتولي ادولت كطرالها الفلوريزون اللي هي كتولي مزهره اي كطرالنا الازهار. وبالتالي هذه هي لا سيكل دو ديفلوبمون شي لي بلونت ا فلور. كيكون عندنا كتبدا من البولينيزاسيون ابري لا فيكونداسيون ابري لا جيرميناسيون اي الفلوريزون وكتبقى الدور هكذا. بالنسبه لا دوزيام بلونت اللي هي لا فوجير c'est un plante sans fleurs. donc غادي نشوفوا la deuxième partie chez les plantes sans fleurs. le cycle biologique de fougère غادي نهضروا على لا فوجير اللي حنا قلنا ديجا بلي انها هي عباره عن نبته لا زهريه. donc c'est une plante sans fleurs. غادي نبداو من لا فوجير ادولت. نبداو من لا فوجير ادولت. قلنا في لاغيير ديال لا فوجير كاينين في لاغيير ديال لي في ديالها كاينين دي سبورونج. هاد لي سبورونج اللي كيكون في الانتيريور ديالهم دي سبور. هاد لي سبور اللي هما كيطوم دون لو سول وكيعطيونا واحد لا بورتي اللي هو واحد النبته جديده سون فيكونداسيون يعني بلا فيكونداسيون. هاد لا بورتي كيكونوا à l'intérieur ديالها في l'inférieur ديالها كيكون عندنا des organes mâles et des organes femelles. les organes mâles كتعطينا دي انتيروزويد اللي هما دي gamètes mâles كيمشيو عند لوفيل اللي كتكون عندنا في الاورغان فيميل وكيطرالنا لا فيكونداسيون. كتولي عندنا واحد الاوف. عارفين هاد لوف كيطرالنا لا جيرميناسيون وكتولي اون نوفو بيي دو فوجير. كتولي عندنا واحد النبته صغيره ديال لا فوجير. هاد النبته غادا كتبقى تكبر حتى كتولي ادولت وبالتالي كتبقى تعاود لينا لا سيكل من جديد. هذه هي لا سيكل chez les plantes sans fleurs. ندوزو لا quatrième partie اللي هي الاخرانيه اللي هي لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف. دونك لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف اللي هي التكاثر النباتي واللي هي ايضا اللي هي الريبرودكسيون اسكسيي.
دونك الريبرودكسيون اسكسيي كي بدنا نبداو نهضروا اول حاجه نهضروا على لو برينسيپ دو لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف. دونك المبدا ديالها هو كيقول لك une nouvelle plante est obtenue à partir d'une des parties principales comme le tige, racine, feuille, car ce type de reproduction ne nécessite pas des gamètes. Donc قال لك هنا انه يمكن لنا تعطينا واحد نوفيل بلانت نبته جديده انطلاقا من الاعضاء الرئيسيه ديال النبته القديمه بحال لو تيج ديالها الساق، الغاسينغ اللي هو الجذور او لي في الاوراق. وهاد لو تيب هذا ديال الريبرودكسيون ما كيحتاجش لي غاميت. دونك بلا لي غاميت بلا فيكونداسيون نقدروا تعطينا نبته جديده. هذا هو لو برينسيپ ديالها. لو برينسيپ ديالو انه يكون عندنا ما يكونوش عندنا الامشاج، خاصهم يكون عندنا الامشاج. هاد الملتيبليكاسيون فيها 3 تكنيك غادي نهضروا عليهم ان شاء الله. الماركوتاج اللي هو لا بروميير تكنيك غادي نهضروا على الماركوتاج. ناخذ واحد ليكزامبل ديال واحد البلانت اللي هي الفريزيير. Le fraisier est une plante caractérisée par la reproduction des stolons. Une fois ces stolons sont en contact avec le sol et produisent des racines au-dessus desquelles poussent de nouvelles plantes. Il s'agit là d'une multiplication végétative à partir d'une tige. Ce phénomène s'appelle le marcotage. Donc, le marcotage, باش نهضروا عليه مزيان. دونك هاد الفريزير هي واحد البلانت اللي هي نبته، نوع من انواع ديال النباتات كتميز بهاد التوالد بهاد النوعيه ديال هاد التوالد، يعني من خلال لي ستولون اللي هما السيقان الجاريه او السيقان الهوائيه. هاد السيقان الهوائيه بحال اللي كنشوفوا في لا دوكيمون ادروات. دونك في لا دوكيمون ادروات كنشوفوا واحد الستولون، ها هو ستولون. هاد الستولون اللي هو واحد الغامو اللي هو واحد الغصن اللي هو كيدلى، او واحد الساق اللي هي كتدلى، واحد لو تيج اللي هو كيدلى كيطيح كيولي اون كونتاكت افيك لو سول. دونك une fois ce stolon sont en contact avec le sol ils produisent des racines. هما كتنتج لنا واحد لي راسين هنا متفقين. دونك هاد لي راسين شنو هو لو رول ديالهم؟ لو رول ديالهم هو لابسوربسيون دي سول دي سيل مينيرو اي لو. كدير لنا واحد لابسوربسيون ديال لي سيل مينيرو وكدير لنا لابسوربسيون ديال لو. دونك ملي كتجبدهم ملي كتدير الامتصاص ديالهم بالتالي كتعطينا واحد une nouvelle plante. une nouvelle plante اللي هي كتكون عندنا واحد جون بلانت هاهي كتكون لنا من بعد. des racines au-dessus desquelles poussent de nouvelles plantes. Il s'agit là d'une multiplication végétative à partir d'une tige. يعني à partir واحد لو تيج، واحد الساق او واحد لي رامون اللي واحد الغصن كتكون لنا نبته جديده. وهاد لا فينومين كتسمى بالماركوتاج. دونك هذه هي الماركوتاج، يعني واحد الساق كيطيح في التربه، ملي كيطيح في التربه كيلقى كيدير واحد الجديرات ديالو وكيتكون كيعطيني نبته جديده، يعني بدون سون غامات، يعني بدون امشاج. لا دوزيام تكنيك اللي هو البوتيراج. لو بوتيراج غادي نشوفوه ان شاء الله. غادي ناخذ واحد المثال تاعها. لو فراغمون دين تيج دو جيرانيوم ayant des bourgeons pour donner une plante. Cette technique s'appelle le bouturage. On peut pratiquer la même technique à des feuilles, des racines pour obtenir de nouvelles plantes. Donc par exemple هنا عندنا الجيرانيوم. الجيرانيوم هو واحد النبته، دونك نوع من انواع النباتات. الا بغينا نعطيو نجبدو نبته اخرى دونك غنى علينا في هذه الطريقه ديال لابوتيراج. في لابوتيراج هي شناهي؟ هي انك دير لنا واحد الفراغمون، تاخذ واحد القطعه من ديك النبته سواء لي فوي ديالها، الغاسين ديالها ولا التيج ديالها اللي خديتيه، وكديرو مثلا فلو ولا كديرو في التربه وكتسنى واحد شويه وكيبدا يتكون فيه، كتكون لنا ان نوفيل بلانت اللي بالراسين ديالها بالتيج ديالها بكلشي لا متفقين. هذا هو البوتيراج. البوتيراج باغ اكزومبل مثلا كتمشي للعراسات، ملي كتمشي للعرس ديال شي عرس وكتاخذ داك الورد اللي كيفرقوا في الاخر، يعني اللي كيتلاح في الاخر البوكي فلور هذاك اللي كيكون في الاخر، دونك كتاخذ معاك شي ورده بقات تشديها في يديك ومشى معاك للدار عجباتك كتشدها كتحطها في واحد الكاس تاع الماء، دونك كتبقى تبدل هذاك الماء كتقادها شويه كتبدا تشوف انه بدات كتكون لنا واحد لي غاسين في الاخر ديالها، بداو كيتكونوا لك واحد الجذور، وبالتالي هي غتولي عندها غتولي النبته اللي هي قادره انها دير واحد لابسوربسيون الراسه
متفقين؟ هذا هو كيتسمى بالبوتيراج. لا ديرنيير تكنيك عندنا لا غريف. لا غريف اللي هو بالعربيه هو التطعيم، يعني ماشي شي ضروري انك تعرف هادشي بالعربيه. دونك هاد التطعيم غادي نهضروا على المثال ديالها. قال لك ايت ان كا بارتيكولير دي بوتيراج، هو واحد الحاله خاصه من البوتيراج اللي هو ديجا هضرنا عليه. لو غريفون، لو غريفون اللي هو هذا الغريفون، هو هذا هو الغريفون كيتسمى بالطعم، هذا هو الغريفون هو هذا. est introduit dans un porte-greffe. ها هو البورت-greffe هو هذا كيتسمى porte-greffe، كيتسمى porte-greffe، وهذا كيتسمى الغريفون. الغريفون هو هذا، وهذا البورت-greffe. Le greffon se développe et donne une plante dont les racines et la tige principale appartient au porte-greffe, alors que les rameaux, les feuilles et les fruits appartiennent au greffon. Cette technique est utilisée pour améliorer la production des arbres fruitières et pour obtenir de nouvelles variétés de fruits. Donc باش نشرحوا حنا هذا الفينومين نتبعوا في النص ديالنا. قال لك اون كا سي ان كا بارتيكولير دي بوتيراج، هذه متفقين عليها. دونك هو حاله خاصه. هاد لو غريفون اش كنديروا ليه؟ كنلصقوه مع هاد انترودوي دون ان بورت غريف، كندخلوه في هاد الحامل، هذا كيتسمى ان بورت غريف، حامل الطعم، هذا كيتسمى الطعم غريفون، وهذا كيتسمى حامل الطعم اللي هو بورت غريف. دونك ملي كندخلوه كنديروا عليهم واحد الكولي، واحد اللصاق، وتربطوا مع بعضياتهم، وبالتالي كتولي عندنا واحد البلونت، هذه كتولي بلونت وحده. واش كيطرى لنا من بعد؟ هاد البورت غريف فهو كيدير لنا واحد لابسوربسيون ديال لو اي لي سيل مينيرو، وبالتالي كيتكون لنا من هنا كتعطينا واحد النبته جديده. هاد النبته الجديده فهي كتكون كيف قال لك هنا لو غريفون se développe et donne une plante dont les racines et la tige principale appartient au porte-greffe, alors que les rameaux, les feuilles et les fruits appartiennent au greffon. Donc كيكون عندنا لو تيج الساق والجذور ديال البورت-greffe، وكيكون عندنا الساق الاخر لا بارتي الاخرى ديال السيقان والاغصان لي غامو الاغصان، والاوراق كيكونوا ديال الغريفون، وبالتالي كتعطينا واحد النبته جديده. وهاد النبته الجديده فهي واحد كتكون ما كاملاش، يعني ماشي 100% هاد لا بلونت اللي هي كامله. باغ اكزومبل يقدر يكون هاد البورت-greffe اللي هو ديال شجره، مثلا شجره الليمون ديال الليمون، وهذا ديال التفاح مثلا، هذه بوغميير مثلا، وهذا ديال الليمون، يعني كاين واحد الاختلاف. ولكن في لي فخوي اللي غتعطينا مثلا ديال التفاح، دونك غادي تعطينا ديال التفاح، ما تعطيناش ديال الليمون. Cette technique est utilisée pour améliorer la production des arbres fruitiers et pour obtenir de nouvelles variétés de fruits. Donc هاد لا تكنيك كدير في البستانه، وكتعمل انها باش دير واحد الانتاج جيد النباتات والنباتات او الاشجار ديال الفواكه، وكطرا باش يطرا واحد التنوع. وبهذا كنكونوا سالينا لا فيديو ديالنا وسالينا الدرس ديالنا. نلتقيو في درس جديد ان شاء الله.